السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفوا في هذه البريزونطاسيون هذه غادي نهضروا على 5 جي ان ار، غادي نديروا انتروداكسيون ديال 5 جي ان ار. شنو تعني الان ار؟ يعني النيو راديو. من قبل كنا في 2 جي، ما كان عندنا السيستيم 2 جي، كنا سميناه جي اس ام. لما دزنا ل 3 جي سميناه ال ام تي اس، لما دزنا ل 4 جي سميناه ال تي او. لما 5 جي مازال ما اتفقوا على السميه اللي غادي يسميوه، دونك الوغ سموها نيو راديو، يعني لا نوفيل جينيراسيون ديال الراديو. بالنسبه للتايم لاين ديال لي ريليز ديال اللي هما ستاندارديزي بار 3 جي بي بي بالنسبه ل 5 جي، فلحد الان عندنا يلاه الريليز 15 والريليز 16 نورمالمون لي بريفي باش يكون في سبتمبر ديال 2019. دونك الريليز 15 يعني كانت فيه لا ستاندارديزاسيون ديال يعني لوبسيون تسمى الانيسا، يعني نون ستاندارد لاون. يعني غادي نخدموا انكور الاي بي سي اللي هو ديال 4 جي، وغادي نكونيكتوهم مع لي بي تي اس 5 جي. يعني غادي يكون عندك سولمون 5 جي غير سولمون في لابارتي راديو. دونك ريليز 16 جاب معاه يعني لوبسيون يعني تتسمى الفول 5 جي، يعني الستاندر لاون. يعني غادي يكون عندك انكور اللي هو 5 جي، غادي تسمى الان جي سي، نيو جينيريشن كور، وعندك فيه لابارتي راديو اللي هي 5 جي. دونك هذا سوبوزي بانه غادي يكون في الاخر ديال العام، ديال في سبتمبر 2019 غادي تكون يعني غادي تخرج ليديسيون ديال الريليز 6. كاين عاوتاني ريليز 17 مع ريليز 18. ريليز 17 نورمالمون غادي تكون في الانتروداكسيون ديال يعني اللي مهمه بزاف، هي هاد نو اورتوغونال مولتيبل اكسس اللي كانت عندنا لو اف دي ام، اللي كانت عندنا الاف دي ام اللي كانت عندنا في من قبل. هنا داروا شي حاجه نو اف دي ام، دونك غادي نشوفوا من بعد الديتاي ملي غادي نكونوا كنهضروا على الفيزيكال لاير. دونك شنو خاصو يكون عندنا نورمالمون دابري 3 جي بي بي؟ شنو خاصو يكون عندنا؟ شنو هما كيف ما كنا تنقولوا من قبل لي كلاس دو سيرفيس، باش تسمى بانهم راه عندك ان سيرفيس اللي هو 5 جي. دونك هما داروا ديفينيسيون، دونك ديفيناو بانه البيك داتا رايت خصو يكون نورمالمون ما بين 10 حتى ل 20 جيجا بيت بار سكوند في الداون لينك، ويكون عندك 10 جيجا بيت بار سكوند في الاب لينك. هضروا بار اكزومبل على الباندويت، يعني بانه دونك مازال تنتسناو السومي ديال ام تي 2020 غادي يكون في الاخر ديال 2019 باش غادي ديفيناو هذيك الساعات لي باندويت يعني لي بوند باسونت ديال الفريكونس اللي غادي تخدموا عندنا. هضروا على اللاتانسي في الكونترول بلين، بار اكزومبل تيقول لك ما خصهاش تفوت 10 ملي سكوند. في اليوزر بلين في الريلسي ما خصها تكون 0.5 ملي سكوند. في الام بي بي لاتانسي في اليوزر بلين ما خصهاش تفوت 4 متر بار سكوند. كاين بار اكزومبل الموبيليتي، دونك هنا تيقول لك خصها توصل حتى ل 500 كيلومتر في الساعه، يعني يمكن لك دير ان هاند اوفر الا كانت عندك واحد الفيتاس ديال 500 كيلومتر في الساعه. بالنسبه ل 4 جي كانت عندنا واصله الى 300 كيلومتر بارور. الانتر سيستيم موبيليتي يعني الهاندو، يعني السيسفول باك ما بين 5 جي مع 4 جي. غير هو حاجه هنايا اللي ما ذكروهاش، بانه ما غاديش تكون عندنا الانترنت، ما غاديش يكون عندنا ما بين 2 جي و 3 جي و 5 جي. يعني 5 جي حدو حد 4 جي ما يقدش يهبط. عندنا البيرفورمانس عاوتاني قالوا تيهضروا على لا دوغي دو في ديال الباتري، خصها تكون بين 10 سنين حتى 15 عام. عندنا بار اكزومبل لا دونسيتي هنايا ديال لي زيكيبمون لي كونيكتي للريزو، فتيقولوا هنا خصو على الاقل تكون واحد يسوق، يعني الريزو ديالك يسوبورتي لك يعني مليون ديفايس في واحد الكيلومتر كاري، في 1 كيلومتر كاري. هادي هما الحوايج اللي هضروا يعني اللي ديفينات 3 جي بي بي باش يكون عندك ان سيرفيس ديال 5 جي. كاين دابا هاد لي سيرفيس هادو كلاساوهم، يعني ولاو عندنا تتسماو هاد لي تري هادو، هاد ثلاثه ديال لي سيرفيس اللي هما برينسيبال، يعني الاي ام بي بي مع ال ال سي مع الام ام تي سي. غنشوفوا كل وحده فيهم. بالنسبه للام بي بي تتعني بانها الانهانسد موبايل برودباند، فقالوا بانه هذا تتعني بانه خص يكون عندك ان دي بي اللي هو كيف ما قلنا قبيلات من 10 حتى ل 20 جيجا بت بار سكوند.
يعني الاند يوزر يعني المينيموم غادي تكون عنده 100 ميجا بيت بار سكوند. دونك دابا في كترجم تنقدوش نفوتو تقريبا 20 ميجا بيت بار سكوند. يكون عندك الترافيك اللي كثر 10000 مره على الترافيك، يعني لا كاباسيتي ديال الترافيك ديالها تكون كثر 10000 مره على اللي كاينه دابا. يسوبورتي لنا لي ماكرو مع لي سمول سيل. يسوبورتي لك موبيليتي يعني توصل حتى ل 500 كيلومتر في الساعه، يعني يمكن لك ديرها هوندوفر في فيتاس اللي 500 كيلومتر في الساعه. ويكون عندك نورمالمون لا كونسوماسيون ديال الانرجي، يعني تكون قل 100 مره على اللي على الكونسوماسيون ديال الانرجي اللي كاينه دابا. بالنسبه للام ام تي سي يعني تتعني بانها ماسيف ماشين تايب كومونيكيشن، يعني هذا تتعني بانه غادي لا دونسيتي يعني لي نومبر ديال لي ديفايس اللي يكونوا مكونيكتين خاصها توصل نورمالمون كيف ما قلنا المليون ديفايس بار 1 كيلومتر كاري. و سوبورتي لونغ رينج يعني لا كوفرتور خاصها تكون كبيره بزاف. هذا كاينه مشكله لحقاش الا خدمنا لي مليمتر ويف فمعروف بان لي مليمتر ويف تكون عندهم لا كوفرتور صغيره بزاف. يسوبورتي لك عاوتاني لو داتا رايت يعني ان دي بي اللي هو تري فيبل بالنسبه لي سونسور اللي تيخدموا ان دي بي اللي هو ان ريزو بالنسبه لان ريزو اللي هو دي بي اللي هو تري فيبل يعني من حتى ل 100 كيلو بيت بار سكوند. بالنسبه لي زيكيبمون اللي تيطلبوا مثلا ما تيطلبوش بزاف ديال الدي بي باش يعطيو لي زانفورماسيون ديالهم. دونك قلنا بان لا دوغي دو فيد الباتري خصها تكون تقريبا توصل لنا ما بين 10 سنين حتى 15 عام كيف ما قلنا قبيلات. ويكون عندك الناكسي اسينكرونوس. بالنسبه لل سي هي تتعني الالترا ليبيليتي اند لا ولا تانسي كومونيكيشنز، يعني بانها تكون عندك واحد الكونيكسيون تري لا سونسيفيتي يعني تري بالنسبه للريزو يعني تكون تري فيت. يعني بالنسبه للاتونسي في الانترفاس ار خصها تكون تقريبا قل من 1 ملي سكوند، يعني في الانترفاس ار اللي هو ما بين التليفون وما بين لا ستاسيون ديالك. وتعطيك لاتونسي ما بين جوج ديال التليفونات ما بين اليوزر ايكويبمنت واليوزر ايكويبمنت، يعني ما خصهاش تفوت نورمالمون 5 ملي سكوند، يعني باش توصلوا لهاد القضيه هادي. بالنسبه لافيلابيليتي ديال الريزو ديالك هو تسمى لي 5 يعني 99.999%، يعني ان ريزو اللي هو ديما ديسپونيبل. دا سورتو كنا غادي نخدموها بالنسبه للكونيكسيون مع لي فواتور مع داكشي. دونك خصك ان ريزو اللي يكون ديما ديسپونيبل فهاد الانترفال هذا. ويعطيكنا تقريبا يعطيك الدي بي اللي تيمشي من 50 كيلو بيت بار سكوند حتى ل 10 ميجا بيت بار سكوند، يعني بالنسبه للدي بي اللي هو فيبل مع الدي بي اللي هو موين. ويعطينا لا سبيد موبيليتي اللي قلنا بانه يعني في ان فيتاس اللي قلنا كما قلنا هنايا الا كانت مثلا في ان فيتاس اللي هي ديال 500 كيلومتر بارور فتيخصو يعطيك مثلا يعطيك هاد الموبيليتي في هاد لا فيتاس هادي. دونك تنشكركم وان شاء الله غادي نشوفوا لي زوطخ فيديو باش ناخذ بلوس دو ديتاي على هاد الشيء هذا.